السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد العشاء ديالنا مبسط، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما بين التوابل معلقه ديال التحميره، سكينجبير، الابزار، شويه الكمون، على حسب كل واحد والعبار ديالو والميزان. نقطع الثومه كيف كتشوفوا معايا، نقطع البصله، من بعد غنخلطوا جميع التوابل، نضيف واحد 4 كاس ديال الماء، ومن بعد غنضيف الزيت المقدار اللي والمني. بقاو لي هاد التطويمه، انا غنزيدها بقاو معايا. غنضيف شويه الماء على الجانب، ندير الملحه، ونخلط. من بعد غنشعل على النار حتى يتقلى بشويه بشويه. تابعوا معايا، نشعل عليها، ندير شويه الزعفران ديال الضامه، هو كيتقلى. المريقه ديالنا بدات كتبان. غنضيف الزيت ان شاء الله. انا غنضيف الزيت، تبارك الله ما شاء الله. بدات تعطي واحد الرائحه طيبه ديال البصله والثومه والتوابل. نشهيتكم البنات، وليت توحمت، تسمح ليا. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. ها العشاء ديالنا وجد، تبارك الله ما شاء، محمر والمريقه ملبيه. نشهيتكم فيها. البرقوق ها هو تا هو طاب. زدت شويه من لاصوص من الكوكو، شحرت شويه بداك الليدان. هو هذا ديالنا تبارك الله ملبي. وسمحوا لي اللي كتوحم، تسمح لي. الله يجازيكم بخير، شكرا. البنات بروموسيون هذه مدويش
تمام. صورنا من نفس الفراس جدي فارس ورد كل صورنا كل مرة نتكلم لغيزنا من نفس الشهر يجينا شو خصني تقدر كل مرة تعطل كروفيت كروفيت وخا كونجلي كروفيت لا لا معليش كيف ديالك هو واحد ديبواني كاع
هكاك.